الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذايا موتور جولف 2 او جولف 1 تيربو، يعني باش نخدموه ونوريكم كيفاش يخدم. شنو نجيبو؟ نعملو نجيبو batterie تجي في ال démarreur. اي ها هو. نحطوه غادي، نحطوه في ال courant، نحطوه في ال plus. هذايا masse، نجيب خيط masse نحطوه في حتى نحطوه في ال masse في ال batterie. نجيبو خيط من ال mano نتاع الترومبه، mano نتاع الترومبه نجيبوه لل plus، نحطوه لل plus هنا في ال courant. تو كيفاش يقدح تسمعوا هنا تك تك. اي كي تك تك راهو تحل. وهنا نجيبوا المازوت، ونجيبوا المازوت نحطوا direct في l'entrée و direct في ال sortie، و pompette اذا كان امكن كان موجودة، مش بالضروري تكون موجودة، تكون يعني نبمبو شوية مازوت، نبمبو شوية مازوت ولا غاز، ولا يحب حتى غاز ينجم تخدم به، مش ضروري يكون مازوت ولا حاجة، المهم l'essence لا غاز. وعندنا الخيط اللي هو يجي من ال batterie لل relais نتاع ال démarreur. نجيبوا خيط اخر باش نسخنوا به البوجيات، خيط نحطوه ما بين ال plus وما بين les bougies، ونسخنوا شوية، نسخنوا شوية. ما دام فما étincelle هكاكا معناتها البوجيات قاعدين يسخنوا. هو نفس الخيط هذاك ندوروه نديمارو به في ال relais. مازوت واصل، نزيدو شوية نبمبوله شوية مازوت، عاود ديما ويخدم. نسكروا على نجم نسكروا على الشكمه واللطع، نسكروا على الشكمه واللطع، نسكروا على الميسيون. ما شاء الله عليه يخدم، يعني ما يرنفلش، موتور ممتاز، ظاهر جديد يعني حتى من شكله يعني تصور يعني هذا يعني عمره على الاقل الموتور هذا ما اقلش من 15 سنة على الاقل، 15 سنة على الاقل عمره الموتور هذا، ونشوف فيه قاعد ما شاء الله. نشوفوا الحالة نتاعو. موتور جولف 2 تيربو او جولف 1 تيربو، هنشوفوا فيه يعني ما شاء الله نظيف. اللي ما يعرفش الجولف 2 ولا جولف 1 تيربو، هذايا موتور جولف 1 ولا جولف 2 turbo diesel simple، pompe normale، pompe injection normale، يعني ما alternateur عادي ما في شيء، بومب يعني alternateur من قدام تلقى فيه ال poulie وال pompe à eau وال alternateur، يعني ما فيش حاجة صعيبة لان الموديل هذوما قليل فيهم climatisé. Bon فيه réfrigérant لان في اخر ما طلعوا هذوما فيهم عملوا فيهم réfrigérant، réfrigérateur d'huile، pompe نتاعهم بوش. هذا الجوج نتاع الزيت، هذا هنا pipette نتاع الماء، الترموستات تجي من اللوطه في الجولف 2 والجولف 3 والجولف 1 كلها بتجي الترموستات تجي من اللوطه تحت ال support نتاع ال pompe à eau. يجي فيهم فما يجي فيهم pompe assistée هنا تحت ال alternateur. هذا support من قدام تاع ال moteur. ال démarreur يجي في ال boîte من تالي، ال démarreur ال boîte نتاعهم 5 vitesses، هذوما ال boîte نتاعهم 5 vitesses يعني هذوما بالنسبة للبواتات هذوما يمشوا essence ويمشي مازوت، هذوما يمشوا في الموتورات essence والموتورات مازوت كيف كيف في البواتات. تربو، فما تربو نتاعهم جويد، فما الخشين. هذا jauge نتاع الزيت، هذا هنا pipette نتاع الماء. الترموستات تجي من اللوطه في الجولف 2 والجولف 3 والجولف 1 كلها تجي الترموستات تجي من اللوطه تحت ال support نتاع ال pompe à eau. يجي فيهم، فما يجي فيهم pompe assistée هنا تحت ال alternateur. هذا support من قدام تاع ال moteur. ال démarreur يجي في ال boîte من تالي، ال démarreur ال boîte نتاعهم 5 vitesses، هذوم ال boîte نتاعهم 5 vitesses يعني هذوما بالنسبة للبواتات هذوما يمشوا essence ويمشوا مازوت، هذوما يمشوا في الموتورات essence والموتورات مازوت كيف كيف في البواتات. تربو، فما تربو نتاعهم جويد، فما الخشين. ان شاء الله يعجبكم التوضيح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.